اقول له، نعم، اقول له الوطن مو مال ابو احد، الوطن مو مال ابو احد. ليش كل من قاعد بصفحة ويصيح؟ الوطن مو مال ابو احد، ليش كل من قاعد بصفحة ويصيح؟ وليش تزعل منا نصحك وانت تعرف زين كل حكي صحيح؟ انت مسلم، انت مسلم، قل لي تقبل كل وقت اهلك عرضهم يستبيح؟ لا. تقبل اطفالك تنام على الشوارع وانت غيرك يخفض فراش المريح؟ تقبل الغيرك يصب ماي الفرات وانت جرفك ناشف وميك شحيح؟ تقبل تعيش بخيم وسط الجبال وصوتك اش ما صيحت ما توصل ريح؟ تقبل يبوقوها من جيبك هويتك؟ تقبل يبوقوها من جيبك هويتك وانت حقك بالوطن واضح صريح؟ تقبل تحط عينك بعين الصبايا وهن كل ساعة الدمع منهن يطيح؟ هاي قصة طائفة ومن مداك، هاي مقدرتك يا خايب على المسيح. انت سافل، انت من يهود خيبر، نوبة هجر نوبة فجر لك ضريح. انت ابو الزنجيلي وانت تضيفتهم، انت ابو الزنجيلي وانت تضيفتهم، عوف الامريكي بديارك يستريح. انت اصلا مو عراقي، انت اصلا مو عراقي، ولو عراقي تنزع قناعك يا ابو الوجه القبيح. والله تخلص بالنهاية والا ذكرك، وابقى اقول لك ما يصح الا الصحيح. الله الله، وابقى اقول لك ما يصح الا الصحيح. ان شاء الله، ان شاء الله كل شيء تكشف.